بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عند محمد بائع الزيتون بسوق المقطات بتغنيف. تفضل محمد. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا سوق المغطاة في بلدية تغنيف. محمد، أنت متخصص في بيع الزيتون؟ نعم. واه مرحبا معنا. خبرنا الزيتون. عندنا زيتون من كل نوع. من كل نوع. اذكر الاسم. عندنا cocktail mélange، عندنا macédoine، عندنا gazpacho، عندنا ال violet، la verte، صوفيانا، dénoyautée، واجين، عندنا كلش. c'est-à-dire انت على حسب الاسماء اللي ذكرتها انا راك مختص في بيع الزيتون. نعم. وتجي تصنعه يعني. نصنعوا ايه. كيما نقولوا ترقدوه. نرقدوا ايه. هاي انواع الزيتون اللي مختص في بيعها السي محمد بالمتجر تاعه الكائن بسوق المغطاة بتغنيف. خبرنا روحوا لنا الزيتون. عندنا cornichon. ال cornichon. خيار هذا l'importation من الهند، هذا مش تاع البلاد. كاينه البصله هذه ثاني l'importation. كاين هذا cocktail cigoise حلو. حلو هذا. كاين gazpacho هنا. هاجا نروحو نشوفو gazpacho. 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 زيد. كاين هذا يقول لك cassis vert. Cassis vert خضر. خضر تاع طاجين. بالحار الاخضر. لا بالحار الاخضر. سلاطه هذه. صح. زيد. كاين هذا بالزعتر بالزحتر. هذا بالزحتر. واه. زيد. كاين هذا متمر. هذا تاع السلاطه نظن. هذا السلاطه ثاني. تمر هذا بالملح. زيد. Nature. Bon عندنا هذا يقول له macédoine. Macédoine. واه macédoine حار. كاين macédoine حلو ها هو من ثاني. كاين macédoine حلو كما كنتم تشاهدوا فيه. كاين هذا variante. هذا فيه يعني كل انواع تاع الزيتون. واه. مخلط. Variante. كاين هذا variante. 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 Se varie زعما يتبدل. يعني دير فيه كاع بالخضر. بالخضر. كاين هذا cassis rouge بالحار الاحمر. ايوه. وكاين منا la verte، كاين عندنا la verte. روح منا. حمراء. شيشات حمراء. تاع البلاد هذه. هذه محليه هذه. هنا في تغنيف ولا في معسكر؟ لا محليه في معسكر. في معسكر. على مستوى معسكر. كاينه هذه حارة لوبيا. كاين هذه سفينة verte سلاطه هذه. ايوا. هذه salade. Salade. كاينه هذه violet كيما نقولوا لها مشرح. مشرح. واه. كاينه هذه verte. كاينه dénoyautée منا كاينه هذه. نشوف كيف صغير هذا كيف. هذا ال numéro تاعي كاع الصغير في الزيتون. هذا الصغير. واه. اروح. ايوا. قطعه. وكاينه هذه اللي تعمر بالكفته هذه اللي تعمر بتقوبه هذه. سي محمد، انت الزيتون هذا تجيبه من ولا تخدمه هنا؟ هذا لا هذا نخدموه منا، حنا نخدموه في البلاد. يعني كي نشوفوا هذا الزيتون انا نشوفه مخدوم، راك تجيبه كيما راه ولا؟ لا نخدموه. خدمة انت؟ واه. يعني كاين الات وكاين الات كاين. وزيت الزيتون يعني مادام زيت الزيتون عندنا حره pure. كاين هاي زيت زيتون هذه عندها 5 سنين. قدمها. هاي هذه عندها هذه d'origine؟ D'origine 5 سنين هذه. هذه تنشرب تندهن مليحة فيها كلش. وتاع السنة كملت خلاص. شنو من الكلمة الاخيرة اللي تقولها للمشتري تاعك؟ مرحبا عندنا ان شاء الله. مازال كاين الساعة مازال. ان شاء الله. بارك الله فيك سي محمد، بارك الله فيك. صحيح.